بالنسبة للجهود المبذولة لعملية البحث عن شهداء برج البروليس الصيادين في حادث المركب سيدنا الحسين 6، ويعني الستة للأسف إنهم 4 إخوة وزوج أختهم وابن خالتهم، يعتبر من بيت واحد، أسرة واحدة. كارثة صعبة، حادث أليم بيختم به عام 21 لتستمر الأحزان وتختم حتى في عام 21 بفقدان عدد كبير من صيادي برج البروليس، سواء في الأراضي الليبية أو الكويتية أو خليج السويس أو البحر الأبيض المتوسط. الحمد لله على سرعة الاستجابة من قائد القوات البحرية بالقاعدة البحرية ببورسعيد، وسيادة اللواء عادل قمصان محافظ بورسعيد، والسيدة منال عوض محافظ دمياط، وعلى رأس هؤلاء السيد اللواء جمال نور الدين. وأتمنى المزيد غدا قبل سوء الأحوال الجوية، وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يتم العثور على هؤلاء لكي تجف آلام وجروح مدينة برج البروليس الذي مر عليها هذا العام بأسوأ كوارث قطاع الصيد. وأتمنى من الله أن يخرجهم لنا كما أخرج الله يونس من بطن الحوت. وأسألكم الدعاء جميعا أن يستجيب الله لدعائنا وأن يخرجهم بمشيئة الله تعالى. كما أشكر جميع السادة الصيادين أصحاب المراكب الصيد في مدينة بورسعيد ودمياط، وأهالي برج البروليس الذين يعملون في بورسعيد وفي دمياط، وأخص بالذكر كل من واقف من أهالي دمياط وأهالي بورسعيد الباسلة في مد يد العون في هذا الحادث الأليم. كما يعني أنا مش هشكر أهل بلدي اللي سهروا الليل والمراكب اللي طلعت من ميناء البروليس من بعد المسافة. بشكر كل إنسان قدم يد العون في هذا الحادث الأليم، وبتمنى من ربنا ومنكم الدعاء ألا تحدث ما حدث للمرحوم حمدين الدخاخني في غرق المركب السابق منذ شهور. وأتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يستجيب لنا وأن يخرجهم لنا كما أخرج الله يونس من بطن الحوت. وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.